مية مسا عليكم أو صباح الفل زي ما تعتبروه. وهنا بالنسبة للتلج ما بتفرقش صباح من مسا، يعني هو أنت شايف كده أبيض وراك السما لونها أبيض، فهو طول اليوم من ساعة ما بتصحى الساعة 6 الصبح لحد الساعة 5 6 وهي نفس لون السما. بيبقى يوم حلو أوي لما تطلع شمس بقى والسما تزرق وبتاع. شوية حاجات كده إيه، قررت أكلمكم فيها من واقع خبرتي في رحلة زي ديت، للي ناوي يعمل رحلة شتوية. احنا غالبا المصريين عموما، اتكلم مع المصريين، ما بنعملش رحلات شتوية. يعني احنا رحلاتنا كلها دايما بتبقى صيفية، يعني دايما بنسافر نصيف، في الشتاء بنستكن. انا جربت زمان من كام سنة كده، انا واخويا طلعنا في الشتاء في شهر واحد الاقصر، رحلة الاقصر واسوان والنوبة وبتاع. من ساعتها وانا حبيت موضوع الرحلات الشتوية ده جدا، يمكن بتبقى اجمل كمان من رحلات البحر. يعني رحلات البحر بقت محفوظة، انت كل مره بتروح البحر بتنزل الميه بتقعد تلعب بتسمر بتتحرق من الشمس بتروح. الرحلات الشتويه فيها تنوع وفيها حاجات كتير مختلفه عن الصيف. موضوع الاسعار بالنسبه لكل رحله، يعني انا قاعد هنا في تركيا بقالي سنتين، رحت كذا رحله وفي تفاوت. يعني انت ممكن تروح نفس المكان اللي انا قاعد فيه ده في اوزنجل، تقعد في فندق جنبي في كوخ اللي جنبي هناك الخشب، لو باين، ممكن تدفع $150 في اليوم. ممكن تقعد في كوخ تاني تدفع $100 في اليوم، ممكن تقعد في كوخ تاني تدفع $50 في اليوم. فأنا مثلا الفندق ده بدفع 500 ليرة في اليوم. تمام، 500 ليرة ده يعني حوالي 25 $27 في اليوم. في حواليا فنادق وتانية وكواخ. هو هنا المعظم شبه اللي انا قاعد فيه كده، بقى عامل زي الكوخ، يعني خشب، وزي ما انتم شايفين كده بلكونه ازاز، والفيو كده على حسب بقى الفيو، انت بتقعد تدور تشوف فيو حلو على البحيره على الجبل على الكلام ده. مفيش جو المباني اللي هي الفخمه اللي فيها ريسبشن كبير والمبنى مبني باسمنت وبتاع، كله بالخشب. في اماكن تانية هنا ب 2000 ليره في اليوم و2500 ليره و3000 ليره و3500 ليره، يعني ما يعادل $200 و150 والكلام ده. فانا خدت المكان هنا، خدت جناح ما خدتش اوضه، يعني في نظام اوض. انا خدت سيوت او كوخ كامل، اللي هو ليه مطبخ، صاله صغيره فيها كاوتش وفيها تلفزيون وفيها عده مطبخ كامله وغساله واوضه وبلكونه، لان في الاوض الصغيره ملهاش بلكونه. انا بقعد على جوجل، يعني انا بتابع يوتيوبرز بشوف الناس بتروح فين بتعمل ايه، بقعد على جوجل بعديها بشوف المكان اللي انا عايز اروحه. انا عايز اروح اوزنجل مثلا. اوزنجل دي عشان الناس تبقى فاهمه برضو، هي منطقه جوه طرابزون، يعني انت ما ينفعش تيجي على اوزنجل على طول، انت لازم تروح طرابزون، ومن طرابزون بتاخد باص او تاكسي او حاجه تجيبك اوزنجل. هي مسافه 100 120 كيلو من طرابزون. برضو نفس الفكره في الكوست، بالنسبه ان انت جاي طرابزون ممكن تاخد تاكسي ياخد منك 1000 ليره. 1000 ليره ده يعني ما يعادل $50. ممكن تاخد الباص. خدنا انا ومراتي وابني احنا الثلاثه ب 150 ليره. 150 ليره ده مش محصل $10. تمام؟ وهياخد نفس الوقت، يعني هيبقى فرق مثلا 10 دقائق ربع ساعه ما بينك وبين التاكسي، لان هو كده كده طريق جبلي وجنبيك نهر وجنبيك جبل، فبيفضل ماشي بالراحه جدا على سرعه 40 50. نفس الفكره في الفنادق. انا قعدت على جوجل، قعدت سيرش على الفنادق، سيرش مطول، مش بقعد ساعه زمن ولا ساعتين، انا ممكن اقعد يومين ثلاثه قبل ما اروح الرحله اقعد اسيرش على المكان اللي انا هقعد فيه، واسيرش على الكافيه اللي انا هاكل فيه، واسيرش على ايه طرق المواصلات للحته اللي انا رايحها، يعني ايه افضل مواصله تروح بيها مثلا المكان الفلاني او الجبل الفلاني او الشلال الفلاني، واشوف ايه احسن طريقه اروحها عشان اقدر اوفر ان انا اروح الرحله واستمتع، وفي نفس الوقت ما اصرفش كتير قوي، لان انا برضو مش لوحدي، انا بروح اسره، بروح انا ومراتي وابني. وفي نفس الوقت ببقى بسيرش في الريفيوز بتاعت الفاميليز، لان انا فاميلي بشوف الناس العائلات العوائل اللي طلعوا بيقولوا ايه، هل هم بيريكومندوا المكان ده كعيله ولا المكان ده ينفع الناس افراد. ما انا ممكن اخد مكان، اختار مكان رخيص بس في الاخر اجي اتسوح انا ومراتي وابني، يطلع بتاع شباب بس. المصاريف بقى عملت فيها ايه؟ انا ممكن انزل اكل، كلت اول يوم جبت اكل من مطعم مثلا، غدا كلفني 1000 ليره انا ومراتي وابني. 1000 ليره ده حوالي $50. في ناس هتشوف ان هو عادي، ايه يعني ما اكل ب $50 في اليوم انا ومراتي وابني، ممكن اكل ب $100. انا بتكلم على امكانياتي، انا عايز اطلع الرحله وفي نفس الوقت ما اصرفش كل ما املك في رحله، لان انا
عندي التزامات تانية او دي امكانياتي. كل واحد حسب امكانياته. في واحد ممكن يجي يقعد في فندق ب 150 دولار في اليوم، وياكل ب 150 دولار في اليوم، ويروح ويرجع بتكوسه ب 150 دولار في اليوم، بالنسبه له انه يصرف 500 دولار في اليوم عادي. في واحد لا، انا عايز اقعد طول اليوم الفندق باكلي بشربي اصرف 100 دولار انا وعيلتي. يعني انا هقعد يومين مثلا صرفت فيهم 200 دولار، يبقى انا رحت طرابزون قعدت فيها يومين صرفت 200 دولار، وهنا صرفت 200 دولار، ومشوار السفر نفسه صرفت فيه 100 دولار بالباص مثلا، يبقى انا الرحله كلها كلفتني 4 ايام ب 500 دولار. انا جيت كلت ب 100 دولار في اول يوم مثلا. تاني يوم جبت اكل، عندي مطبخ، انا حاجز اوضه بمطبخ بفاسيلتيز فيها بوتاجاز وفيها الكلام ده والتلاجه. رحت جايب اكل، حاجات خفيفه تتعمل بسرعه على البوتاجاز. خليت مثلا احنا ممكن ناكل وجبه بس بره، نطلع نفطر بره مثلا، ما ناكلش الاكل كله طول اليوم. فده وفر معايا جدا. مثلا بقيت مثلا بصرف 300 ليره مثلا اكل، بدل ما بصرف مثلا 1800 2000. قيس على كده كل الحاجات. ان انا وانا جاي هنا اصلا كنت عامل حسابي وجايب معايا مثلا في الشنطه، جايب معايا كيس النسكافيه الكبير بتاعي الجولد، جايب معايا المشروب بتاع ابني، الحاجات كلها جايبها اللي هي هنستخدمها، اللي انا مش هشتري من هنا. يعني انا عارف ان انا قاعد في فيو حلو، طب انا ليه انزل مثلا اقعد في كافيه كل شويه؟ انا مثلا بشرب مشاريب كتير جدا، بشرب قهوه كتير جدا، بشرب مشاريب كتير جدا. فانا كل شويه عايز انزل امشي بقى على الطريق بتاع الجبل وانزل تحت اقعد على الكافيه اشرب قهوه. مثلا القهوه هنا مثلا بحوالي 60 70 ليره، يعني حوالي مثلا 5 دولار او 4 دولار. فانا ومراتي وابني هنشرب مثلا ب 15 دولار. ففي اليوم 3 4 مرات مشاريب. طبعا الجو برد محتاج على طول سحلب وهوت شوكليت. هشرب مثلا ب 100 دولار مشاريب؟ لا، انا جايب معايا سحلب، اكياس، في اكياس سحلب صغيره للفرد كده، كوب في الكوبايه زي الثلاثة في واحد النسكافيه. جايب كيس 3 في واحد، جايب كنكه صغيره، وجايب البن بتاعي، جايب حاجتي. فبعمل مشروبي واقعد اشربه. بنزل اتمشى الساعه الساعتين الثلاث ساعات، وانا بتمشى بشرب لي مره مشروب، وبرجع برضو بقعد ايه في المكان بتاعي هنا بنتدفى. لان انت برضو هنا في الاجواء الشتويه مش هتنفع تقعد طول اليوم بره. يعني انت هتتجمد، درجه الحراره بره المكان هنا ماينس 10 ماينس 8. يعني امبارح لما كانت الشمس طلعت بالنهار كانت درجة الحرارة واحد. ده كده حر يعني. فانت بتنزل تمشي ساعة ساعتين وبعدين بتلاقي بدأت تمطر عليك او تنزل تلج، فبتاخد بعضك وتطلع، لان انت بتبدأ خلاص تبوظ. الناس عشان تبقى عارفة برضو، الناس اللي ما بتحبش الشتاء، الرحلة دي بتتعمل في الصيف هي يعني المكان هنا برضو الناس بتيجي تزوره في الصيف، بيبقى شكله تحفة. مفيش بقى التلج، بيبقى فيه شمس والبحيرة باينة لونها أزرق والسماء لونها أزرق والجبال لونها أخضر والألوان بقى. الزرع الأرض البيضاء اللي ورايا دي كلها دي أصلا مزارع. يعني احنا بنقابل ناس فلاحين الصبح بيأمنوا على الزرع وبتاع، بيعملوا حاجات. طبعا مش عارف بيعملوا ايه في التلج دوت، بس هي اصلا بتتزرع الحتت دي كلها في مزارع شاي ومزارع حاجات كده بتاعتهم. فانت ممكن تيجي في الصيف. وعموما هنا الجو هنا دايما طول السنه فيه مطر. يعني اللي جاي برضو يأمن ان هو يشوف على جوجل اللي بيحجز، يحجز اليومين اللي هيجي فيهم ما يبقاش فيهم مطر. ونصيحه، ما تجيش هنا تقعد اكتر من يومين. يعني انت هتيجي طرابزون هتقعد مثلا 3 او 4 او 5 ايام الرحله كامله، ما تقعدش اكتر من يومين في اوزنجول. يعني انت هتيجي تاخد يوم بليله ويوم بليله، تاني يوم تاني ليله دي تصحى الصبح تمشي. لان انت مفيش برضه اكتيفيتيز كتير، انت بتيجي تشوف المنظر الجميل، تطلع تفطر الافطار الجميل. الا لو انت حابب يعني انا حابب اقعد في التلج. انا بحب الفطار ان انا افطر على منظر البحيره واقعد كده القعده ديت. يعني انا حابب المكان. فهو معايا انا ممكن اقعد شهر. وانت جاي لو جاي في الشتاء لازم تعمل حسابك في تقفيز كامل، ايسكاباتك، جوانتياتك، كوفيتك، كلاسينك، اي حاجه. في حاجات هدوم مدفيه زي الكلسون كده بتبقى فوق، بتتلبس تيشيرت بيدفي تحت الهدوم. لازم تلبس كذا لاير. طبعا الناس اللي بتتعافي في الشتاء وبتلبس نص كم في مصر وبتاع، زي اخويا ايمن طبعا بينزل في عز الشتاء في مصر بالنص كم وبتاع. الكلام ده هنا ما يمشيش، هنا تموت، هنا ماينس 10، هنا في يعني بجد تموت. مفيش حاجه اسمها ان انا هتعافي وهاجي خفيف خفيف معايا جاكيت خفيف كده وتيشيرتين تحتيه وبتاع. لا لا لا، مفيش الكلام ده. انت هنا انا قاعد في البلكونه هنا بتجمد. يعني الفرق حيطه بس جوه في تدفئه، هنا مفيش تدفئه. وفتحت الشباك عشان ابين المنظر، الفريزر معلم ماينس 10، فانت في حته تانيه يعني. فلازم تبقى عامل حسابك في جزمه سيفتي قويه، بوت للتلج
عشان ما تمشيش تتزحلق لازم تكون جزمه ما بتزحلقش، لان انت هتلاقي في حتت التلج فيها بيبقى عامل زي الازاز كده على الاسفلت، ده بيبقى عامل زي الزيت اكنك مشيت على زيت او صابون. يوبا لو مش لابس جزمه اوريجينال، حاجه نظيفه سيفتي نظيفه، هتاخد هدره على المصلحه، هيجي لك انزلاق. ده حاجه. ادويتك معاك يا معلم. طبعا انا جالي، انتوا شايفين المنديل، جالي برد كالعاده، مع ان انا عايش في تركيا اصلا في مدينه برد بس هنا ابرد. فانت لازم تبقى جاي عامل حسابك هنا مثلا مفيش صيدليه في الحته اللي احنا فيها ديت. الصيدليات بقى في طرابزون في المدينه الكبيره، لازم تبقى جايب معاك دواء البرد، جايب معاك دواء صداع، دواء اسهال، براشيمك وحاجات اللي هي الاساسيه اللي ممكن تحصل لك مغص، اسهال بتاع. لو معاك طفل نفس القصه، جايب له دواء الكحه، دواء السخونيه ده. فلازم تبقى مأمن شويه حاجات كده اساسيه، يعني عامل حسابك في لبس كويس، الادويه بتاعتك. اللي يعرف يعمل الرحلات دي عموما يعرف يعملها وهو لسه سنجل، تبقى احسن. يعني ان انت تيجي مع صاحبك او تيجي لوحدك هتبقى احسن، او جاي مثلا مع مراتك وانتوا لسه جداد، لسه عرسان، اللي هو لسه ما تقلتش، يعني لسه خفيفه كده وبتقدر تتحرك. انا الحمد لله ان هناء بتتحرك معايا، عودتها يعني. انا فحتها الفتره بتاعت تركيا دي في طلوع ونزول جبال وشلالات وبتاع، فبقت اتعودت تتحرك. وفهد برضو اتعود يتحرك، وفي فترات كبيره واحنا ماشيين بشيله على ظهري بركبه فوقيه وامشي بيه، لما بلاقيه سقط، لما بلاقي نفسي انا اصلا تعبت فبقول حرام اكيد الواد اتفحت يعني. فالحمد لله بنحاول نقضي على قد ما نقدر اكتر حاجه از فاميلي يعني. طبعا هي بتبقى از فاميلي، بتبقى رهيبه، بتبقى جميله جدا يعني، بتبقى ذكرى جميله جدا في حياتنا يعني، وفي حياه الطفل بالذات، ان هو هيفضل الحاجات دي معلمه في دماغه لما يكبر وبتاع. بس انا بتكلم على العائلات المصريه برضو اللي انا عارفها، اللي هو ايه، اللي بيبقى عنده عيلين وثلاثه. احنا المصريين انا عارف كل الشباب من سني عندهم عيلين وثلاثه، و وبيبقى في ضعف في الحركه شويه والدنيا، مش هيقدروا العيال تمارس انشطه، ومش متعودين على الهايكنج والتلج وبتاع في مصر يعني. احنا برضو قعدتنا سنتين هنا. فهد طلع ابني، هو جه هنا وعنده 3 سنين، النهارده هو عنده 5 سنين ونص. فهو كبر على المشي في التلج والمطر وطلوع الجبال والنزول، والمدينه اللي انا عايش فيها كلها مطالع ومنازل، فتعود ان ده الطبيعي. لكن العيال في مصر متعوده على الحر ومتعوده على الطرق المستويه، فمش متعوده على المجهود بتاع هنا. واخيرا يا جماعه، لازم تعملوا رحلات في حياتكم، لازم تسافروا. الموضوع بيفرق جدا نفسيا. زي ما قلت لكم، ينفع تروح في الصيف، ينفع تروح في الشتاء، ينفع تقتصد قوي في السفريه، اللي هو في حياتك كده لازم تعمل لك رحله، تعمل لك حاجه طالعه تفضل تفتكرها وعيالك يفضلوا يفتكروها يعني. بس ونهاركم سعيد، ونكمل جولتنا. ولما ارجع بقى امنتج انا على فكره مشكلتي في المونتاج، انا ممكن اقعد مصور فيديو واقعد اسبوع 10 ايام شهر ما منتجوش مكسل ان انا منتج الفيديو ده وانزله لكم، ان شاء الله يعجبكم. يلا باي باي.